حركات زيزو امبارح. انا هقولك امبارح الواد زيزو كده عمل كام حركه، منهم جوه الماتش ومنهم بعد الماتش. طبعا اشهرهم الحركه اللي عملها مع هشام نصر نائب رئيس نادي الزمالك. عمل ايه بقى زيزو؟ جه وهو بيستلم الميداليه كان موجود هشام نصر وزيزو عداه وما سلمش عليه، وكلنا شفنا اللقطه دي. ليه كده يا زيزو؟ مش عيب؟ مش احنا قلنا كده نوتي ولازم نسلم على الناس؟ مالكش حق يا زيزو. طب هو في الاساس زيزو عمل كده ليه؟ زيزو عمل كده علشان كابتن هشام نصر هو اللي مرضيش يجدد لزيزو في الزمالك، وما اكتفاش بكده، ده هو اللي قوم عليه السوشيال ميديا، واول واحد طلع على السوشيال ميديا يقول ان هو طالب من الزمالك قد كذا، وقلب جمهور الزمالك كله على زيزو ساعتها. يعني هشام نصر مرضيش يجدد له، قلب عليه السوشيال ميديا، قلب عليه جمهور الزمالك، بهدل الدنيا عليه وعلى باباه، ووراله ايام اسود من قرن الخروب. وبعد كل ده يا زيزو عايز ما تسلمش عليه؟ لا مالكش حق، ده انت المفروض يا زيزو تسلم عليه وتاخده بالحضن. ايه يعني بهدلك وقوم عليك السوشيال ميديا وقوم عليك الجمهور؟ ما عادي يعني، فضحك ايه يعني؟ دي فضيحه يعني، عادي يعني. اما الواد زيزو ده عليه حركات، ودي لقطه من لقطات زيزو في الماتش. اللقطه الثانيه الدقيقه 20، حد لاحظ حاجه كده ان في الدقيقه 20 زيزو كان بيرفع كورنر للنادي الاهلي، وكان ساعتها جمهور نادي الزمالك منورين النور علشان الشهداء، وفضل زيزو ساعتها يماطل في موضوع رفع الكورنر احتراما للجماهير. هي ليه دي اللقطه ما خدتش حقها مع جمهور نادي الزمالك وخدت حقها مع جمهور نادي الاهلي؟ ليه جمهور الزمالك ما تغناش بيها وليه جمهور الاهلي تغنى بيها؟ من المعمول ده علشان نادي الزمالك مش عشان نادي الاهلي. تفتكروا ليه؟ هل جمهور نادي الزمالك ما بيحبش راضي جميل؟ طب هل جمهور نادي الزمالك قرش ملحت زيزو؟ طب هل جمهور نادي الزمالك واخد على خاطره حبتين 3 4 15 يعني من زيزو عشان ساب الدنيا؟ بس هل برضو جمهور الزمالك عارف ان زيزو مشي من الزمالك بعد الزمالك ما جددش لزيزو اساسا؟ يجي ويقول لي اما هو زيزو اللي مشي من غير ما يجدد عشان كان طالب رقم كبير. اقول لك على حاجه، انت دلوقتي لو شاطر جدا في شغلك وفي شركه تانية عرض عليك مبلغ كبير جدا، والشركه الاولانيه بتقول لك اصل انت ابن الشركه وهتقعد وما تطلبش فلوس، هتاكل عيالك ايه وتشربهم ايه؟ انتماء يا جماعه، مش كده والله. والزمالك نفسه هو اللي باع زيزو بالرخيص حتى ما استفادش منه. اسالوا مجلس اداره نادي الزمالك عن زيزو مش زيزو نفسه. نيجي للقطه الثالثه، وزيزو وهو نايم وبيعدل شعره. زيزو انت هتفضل نوتي كده؟ ما ينفعش يا زيزو ان احنا نستفز جمهور نادي الزمالك. ينفع كده؟ هل النادي الاهلي نادي كلح؟ هل النادي الاهلي عنده كلاحه عشان انت تتكالح بالمنظر ده؟ هل جمهور الاهلي كلح؟ الصراحه احنا كلحين قوي. بس انت اتعلمت الكلاحه دي امتى؟ ده انت لسه جاي. بس بعيد عن الهزار ده كله، زيزو عجبني جدا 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 في الماتش ده. اولا كان في استفزاز جماهيري رهيب عشان يطلعوه عن تركيزه، برغم الضغط الجماهيري الكبير اللي كان موجود على زيزو من شتيمه من اول الماتش لحد اخره. زيزو كان مفوكس مركز وما خرجش من الماتش، وعمل حته اسيست، وكمان طلع مان اوف ذا ماتش، ولا خاف ولا ترب ولا فقد تركيزه. بس ارجع واقول لك ان كان في عامل كبير قوي مساعد مع زيزو في الماتش ده علشان يسانده. عارفين هو ايه؟ جمهور النادي الاهلي. ما انت برضه ما تستهونش بجمهور النادي الاهلي. انت من ناحيه عمال بتشتم، في جمهور قصادك الناحيه التانيه بيسبورت، في جمهور واقف ورا ظهره بيدعمه ومديله الثقه. ما تتهزش، ما تتربش، احنا وراك. جمهور النادي الاهلي كان واثق في نفسه ومركز، وجمهور النادي الاهلي كان ورا ظهره ومساعده، فالنتيجه ان هو بقى مان اوف ذا ماتش. برافو عليك بجد يا زيزو ان انت قدرت تحافظ على تركيزك لحد اخر لحظه في الماتش. الفيديو ده بيقول لك اما الواد زيزو ده عليه حركات، وده اخر الكلام. سلام.